عجيبة. اوه، هذه الابل حقتك ها؟ الإبل هذه محدودين تشوف كان عندك المجاهيم كثيرة، يبغالك تبيع منها. احنا تدري اكبر غلطة ما هي؟ ها؟ خليهم الكبار مع الصغار مع بعض مثل ما كان ما هو بنحل. ولا كان العمر هذا ما كان لحاله، العمر اللي كان عنده 22 يوم كان لحاله.